كيكة بالشكلاط سهلة ولذيذه بزاف. غادي نحتاجو ليها في المقادير كاس لاروب ديال السكر سنيده، قبصه ديال الملح، وثلاثة ديال البيضات اللي يكونوا بحرارة المطبخ. غادي نضربوا كلشي مزيان مع sachet ديال ال vanille، تقدروا تنسموا بالقشور ديال الحامض اولا قهوة سريعة الذوبان على حسب الذوق ديالكم. غادي نخلطوا كلشي مزيان حتى يولي لينا الخليط اللون ديالو تقريبا ابيض. غادي نزيدو كاس لاروب ديال الزيت مع كاس ديال الحليب. وبالنسبة للطحين فغادي نحتاجو تقريبا واحد 2 كيسان ونص ديال ال force، و sachet ونص ديال الخميره الكيماوية مع sachet ديال الكاكاو. والدقيق دائما كيبقى على حساب الخليط ديالكم، كتضيفوا شوية بشوية حتى كتحصلوا على خليط اللي يكون ما جاريش بزاف وفي نفس الوقت ما يكونش عاقد. كيف ما غادي تشوفوا معايا في الفيديو غادي نغربلو النواشف كاملين وكنبداو نضيفوا الدقيق تدريجيا حتى كيتجانس لينا الخليط. غادي ناخذوا ال moule اللي غادي ندخلوه الفران، تقدروا تستعملوا اي moule عندكم. كندهنوه بشوية ديال الزيت مع شوية ديال الطحين وكنحطوا الخليط ديالنا، كندخلوه يطيب على نار اللي تكون متوسطه، تقريبا كياخذ نص ساعة باش كيطيب. من بعد ما كيطيب كنتقبوه بالفرشيط على هذا الشكل باش نسقيوه بالحليب. كنحتاجو تقريبا كاس ديال الحليب، وماشي مشكل تسقيو الكيك ديالكم وهو سخون باش كيشرب لكم الحليب مزيان. وبالنسبة للكريمه فتقدروا تكونوا صايبتوها من قبل، انا خليت حتى بردات ليا الكيكه مزيان عاد صايبتها. كنحتاجو ليها نص لتر ديال الحليب مع 3 المعالق كبار ديال النشا اولا البودره ديال crème pâtissière اللي متوفر عندكم، وتقدروا كذلك تعوضوهم ب 3 المعالق ديال الدقيق. غادي نضيف لهم علبة ديال الجبن الكريمي. انا درت هنايا النكهة ديال البرتقال والشوكولا، تقدروا ديروا اي نكهة كتبغيو، مع sachet ديال الكاكاو وجوج معالق كبار ديال السكر السنيده، وكيبقى السكر على حسب الذوق ديالكم. غادي ندير الخليط على النار حتى يعقد ليا بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا. من بعد كنضيفوا ليه قطع ديال الشوكولا، انا ضفت تقريبا 5 ديال القطع ديال الشوكولاط، وكنخويوه على الكيكه ديالنا ونخليوه حتى يبرد لينا مزيان، عاد ندخلوه للثلاجه من بعد ما نغطيوه. وهذا هو الشكل النهائي ديالو. تزينوه باللي متوفر عندكم، انا زينته بشوية ديال ال vermicelle ديال الشوكولا. كنتمنى هاد الوصفة تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، وما تنساوش تخليو like على الفيديو وتخليو لي الراي ديالكم فيها في ال commentaire، وتبارطاجيو الوصفة مع اصدقائكم.